أيا عسلامة، إن شاء الله نهاركم زين. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. اليوم عملنا وصفة بال retard على الاخر، حسيلو الناس الكل عملوا، قعدنا كان احنا. قلت لهم ما يخي كان احنا باش نقدمناش باش نعملوا عصيدة، ايا نعملوا عصيدة. حسيلو انا نموت عليها و pourtant عامله ريجيم راني وراني قاعدة نبلبز ما نحكي لكمش، ونهارتها كليت وقلت بقلة ليها به. البنات انا مش باش نحكي لكم par détail عليها العصيده، خاطر الحق نتاع ربي ما نعرفش نعملها، هذه الحقيقه. donc هاكا في الفيديو، واكيد اي واحد يحب يعمل عصيده يسال عبد professionnel ويعرف يقدها. juste حبيت نوريكم les étapes اللي احنا عملناهم، وجات بنينه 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 عصيده ما بالحق والله، وحدها وحدها وحدها، لان تحسوها راهي جاريه، اما من بعد شدت روحها هكي كي نهزو بالمغرفه ال texture نتاعها ياسر طيارة وبنينه. وصدقوني صورت وتفسخ لي، ما فهمتش كي جيت نمنتج قلت لكم راني انا مازلت مانيش professionnelle بالكدا في المونتاج، كي نجي هكا نسجل ولا حاجة ننزل تتفسخ والا نجي باش نهبط تصويره، حاسيلو bref. المهم جيت بنينه على الاخر. نودكم ولا نشهيكم. ومن بعد انا حسيلو فما وصفه لقيتها على التيك توك، قلت والله ما نجربها، و bien sûr كي جاتني بنينه وديتكم بها على خاطرها بنينه على الاخر، وتجي لمجه للصغيرات، ونجموا احنا نشربوها مع قهوة العشية والا حتى في فطور الصباح. عملت بشكوتو بالكاكاو، صدقوني جاي بنه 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 بنه. ريتو الكاس هذاك كيلت به كل شيء، كيلت به الزيت، كيلت به السكر، وكيلت به الكاكاو، خاطر هو ال base نتاعها هو كاكاو. ومن بعد قعدت نزيد بالفرينه بشوية بشويه. هاكا عينكم ميزانكم، ما تعملوهيش يابسة ما تعملوهيش طرية كيما شفتوني انا في الفيديو كيفاش. حسيلو خليتها ترتاح. من بعد شديتهم كيف نكي، عملتهم كويرات وحشيتهم بالشوكولاته من الاول. ومن بعد قلت يا c'est pas la peine، معني ما عندي علاش باش نقعد نعمل فيها بالشوكولاته، ما حسيتها حكاية فارغة. هي ما حطيتش راهو في وسط الشوكولاته، ما انا هكيكا قلت خلينا نعمل في وسط الشوكولاته نشوفها شنيا تعطي. يا اخي من بعد لما تلمت لي بالسيف وقعدت يدي مسخه وكل، اي قلت ما غير لهنا طابت. حبيت نوريه لكم، صدقوني جيت بنينه بنينه بنينه، جربوها وتفكروني. حسيلو هذه هو كان فيديو خفيف على الاخر. ان شاء الله نهاركم زين وان شاء الله يعجبكم، وملتقانا في فيديو اخر. bye bye.